بسم الله. باش نبدو بالسؤال الاول ونكتبو ساعة اف دو اكس متاعنا. اف دو اكس ايكال راسين كاري دو ان موان اكسبونونسيال اكس. ترد بالك هنا الاكس ابارتيان موان لانفيني زيرو، موان لانفيني زيرو. باهي ونحط بريميرمون بيتيتا. شنو المطلوب منا؟ تدير لا ديريفابيليتي ا غوش اون زيرو. لا ديريفابيليتي باش نعملو ليميت دو اف دو اكس moins f de 0 sur x moins 0. X tend vers 0 moins à gauche en 0 est égal. بطبيعة الحال f de 0 égale à 0 سهل ياسر تنجمو تحسبوها. donc est égal limite de f de x sur x tend vers 0 moins est égal limite racine carrée 1 moins exponentielle x sur x tend vers 0 moins est égal limite racine carrée 1 moins exponentielle x sur x au carré. لكن عندنا سيني موان برا x tend vers 0 moins. سيني موان برا مهمة ياسر. علاش سيني موان ذيك؟ Racine de x au carré est égale valeur absolue de x est égal moins x. Allez, خاطر x négatif 0 moins. هذيك خويا l'explication تاعها. نرجعو توا للخدمة نتاعنا، نكملو خدمتنا. est égal limite x tend vers 0 moins. سيني موان نتاعنا لبرا هذيك 1 moins exponentielle x sur x fois 1 sur x. باهي 1 sur x هذه تعطينا موان لانفيني خاطر x tend vers 0 موان، و 1 moins exponentielle x sur x تعطينا هذه تعطينا موان زان. علاش موان زان؟ رابيل صغير. ليميت دو exponentielle x moins 1 sur x lorsque x tend vers 0 مش حد 0 موان 0 هذه تعطي 1. معناها مادام 0 تعطي 1 معناها حتى 0 موان و 0 بليس كلهم يعطوا 1. لكن عندنا 1 موان تولي موان. باهي ريزلتا فينال ايت ايكال عندنا هذه بليس لانفيني وعندنا سيني موان موان لانفيني. كي نلقوا النتيجه نتاعنا لانفيني شو نقولوا لهنا؟ اول معلومه نكتبوا ساعه اف ني با ديريفابل. هذه مهمه ياسر. دونك نكتبوا دونك اف ني با dérivable. Donc f n'est pas dérivable à gauche en 0. bon مازالت عندنا توا l'interprétation نكتبوها في عقلنا. limite f de x moins f de 0 sur x moins 0 x tend vers 0 moins قلنا النتيجة moins l'infini. مادام moins l'infini donc CF admis au point, donc CF admis au point A de coordonnées 0 bien sûr f de 0 اللي هي 0 0 une demi-tangente tangente verticale dirigée vers le haut. جيس مش نوضح علاش vers le haut. dirigée vers le haut. هذه عليه سهلة ياسر. عندك هذه سيني موان وعندك هذه سيني موان. هذانا خويا ميم سيني هذه تخص كما انتم ديما vers le haut. سيني contraire vers le bas. باهي هذايا السؤال الأول بريميرمون بيتيتا. توا بيتي بي ماتنون. بيتي بي اشنو المطلوب منا؟ étudier les variations de f. باهي نكتبو الاف دو اكس نتاعنا هي راسين كاري دو 1 moins exponentielle x appartient moins l'infini 0. c'est-à-dire
لي فارياسيون يلزمك تبين لي ديريفابل وبعد تحسب اف بريم. x on associe 1 moins exponentielle x est dérivable sur R en particulier sur l'ouvert moins l'infini 0. ونزيدوها معلومة أخرى 1 moins exponentielle x strictement positif pour tout x appartient. هذا في الراسين كاري جيست هذا ملاحظة صغيرة. راسين دو هاش حاجتين هاش ديريفابل سير اي و هاش دو اكس ستريكتامون بوزيتيف. الكلمتين هذونا شنو نعطونا؟ انسي اكس اون اسوسي راسين دو 1 moins exponentielle x est dérivable sur moins l'infini 0. معناها بالأخرى f est dérivable. Et on a f' de x est égal moins exponentielle x sur h' sur 2 racines de h. كيما العادة الإكس appartient moins l'infini 0. جيست ملاحظة صغيرة الديريفي متاع راسين دو هاش هو h' sur 2 راسين دو هاش. هذا الديريفي متاعها. باهي معناها نحن وحاجته بيان سير حاجته بالله f' de x elle est strictement négatif. حط الطابلو متاعي وهو قال لي فارياسيون متقلقش موال لانفيني 0 اكس هنا اف بريم دو اكس وهنا اف. لي فارياسيون تنجم تحط كان سونس بركة ما راحش نكتبوهم الكل. عندنا هنا سيني موان دونك دي كرواسونت ليميت اون زيرو واضحة لهنا كي تسي زيرو ليميت او موان لانفيني هي 1. جيست باش نوضحو هذه برك علاش عطت 1. limite de 1 moins exponentielle x lorsque x tend vers moins l'infini est égal à 1 car limite exponentielle x tend vers moins l'infini est égal à 0. مادام هذه 1 الراسين نتاعها يعطي 1. هذيك خويا لي فارياسيون دو اف. باهي فوالا هنا ني با ديريفابل اون 0 نجم نحطو دوبل بار. باهي هذه les variations. Deuxième question maintenant. Deuxième question petite à montrer que f réalise une bijection. هذه سهلة ما عندناش فيها حتى مشكلة. f est continu virgule strictement f est continue strictement décroissante sur l'intervalle moins l'infini 0. Donc, elle réalise une bijection. De moins l'infini 0 sur f de moins l'infini 0. هذه عملناها نحن بوريك f de moins l'infini 0. هنا عندنا f bon f de moins l'infini 0 خاطر هي décroissante. هنا ليميت تاع f au moins l'infini وهذه تعطيني 0 1. voilà. Petit b maintenant ديما ناخذ الكولار نتاعنا. Petit b tracé CF كتبوا السؤال tracé CF et CF moins 1. باهي ياسر مش حتى مشكلة. نحط الروبير نتاعي هنا هذاك الروبير نتاعنا. ليماج دو زيرو هي زيرو. عندي ديمي تانجونت فيرتيكال. نحط ديمي تانجونت فيرتيكال فوالا. وعندنا يا سيدي هنا إيكغيك إيكال 1. بون نجمو ناخدو 1 لهنا بالضبط. إيكغيك إيكال 1 هذاك هو هذا دلتا ديكواسيون إيكغيك إيكال 1 السامبتوت. توا نجمو نرسمو كورب نتاعنا تخرج هكين شوية ومن بعد ترجع. فوالا هذه هي كورب سي اف.
بقت لنا تو سي اف موان 1. بطبيعة الحال ديما سي اف موان 1 نحضروا الدروات نتاعنا دلتا ديكواسيون إيكغيك إيتيغال إكس. هذا دلتا ديكواسيون إيكغيك إيتيغال إكس. باهي سي اف موان 1 ردوا بالنا اللي هم طونجونت فيرتيكال هذا يولي أوريزونتال هاك. هذاك يولي أوريزونتال. إيكغيك إيكال 1 إيكغيك إيتيغال 1 إيكغيك إيتيغال 1 ردوها إكس إيتيغال 1 إكس إيتيغال 1. فوالا ردوها إكس إيتيغال 1. فوالا توا نجمو نرسمو الكورب نتاعنا. الكورب نتاعنا مش تمشي هكا شوية تهبط مع الدروات هذا إكس نطرحها شوية لهنا. فوالا هذه هي سي اف موان 1 هذيك سي اف. باهي troisième question maintenant. اش عندنا في troisième؟ montrer que f-1 de x ou bien déterminer f-1 de x ولهنا عاونكم est égal à ln de 1 moins x. x bien sûr appartient l'intervalle 0 0 1. x appartient l'intervalle 0 1. باهي سهلة ياسر. نكتبو الكتيب نتاعنا f-1 de x est égal à y équivaut f de y est égal à x. ثم معلومة ديما نحب نأكد عليها كي تحط ل f-1 ديما تحط لهنا باش ما تغلطش x appartient و y appartient باش تضمن على روحك. x appartient 0 1 و ال y نتاعنا هذه بطبيعة الحال appartient moins l'infini 0. وتو تخدم على روحك مرتاح ما عندكش حتى إشكالية. équivaut f de y c'est-à-dire racine carrée de 1 moins exponentielle y est égal x. توا الأمور سهلت ما عادش عندنا مشكل. équivaut نعملوها au carré تولي 1 moins exponentielle y est égal x au carré. خاطر قاعدين نبحثوا على شكون؟ قاعدين نبحثوا على y égal 1 moins x carré est égal exponentielle y ln de 1 moins x au carré ومن نعملو ln تطلع لنا y est égal ainsi ولا par suite f-1 de x est égal قلنا قبل y وال y نعوضوها تو ln de 1 moins x au carré x appartient 0 1. voilà. هذه هي خويا f-1 de x. quatrième question maintenant. تعدوا quatrième question. quatrième question عندنا petit a vérifier. بون فيريفي نجمو نخدموها حاجة بسيطة ياسر باش نفيريفو مش نحاولو نبينو اكس كاري سور 1 موان اكس كاري est égal moins 1 plus 1 sur 1 moins x moins x sur 1 moins x au carré. لهنا ماذا بيكم ديما تنطلقوا من الثلاثة هذونا توحيد المقامات تلقوا النتيجة نتاعكم. هاي نبدأ في الخدمة نتاعنا مالاي moins 1 plus 1 sur 1 moins x plus moins pardon هنا moins x sur 1 moins x au carré نحطو. فوالا هنا عندنا 1 moins x au carré تشمل الناس الكل. عندنا الأولى مش تولي عندك moins 1 plus x carré. الثانية مش نضربو لهنا أو جيست نعطيك معلومة صغيرة هذه نضربوها فوا 1 plus x وهذه فوا 1 plus x توحيد مقامات. تولي عندنا plus 1 plus x والاخرانية moins x منمسش حتى شيء est égal 1 moins x carré. عندنا الاختزال نتاعنا moins x وهذيك x مش تتنحى وال 1 moins 1 يتنحى تبقى لنا x au carré sur 1 moins x au carré. معناها بلغة donc finalement x carré sur 1 moins x carré هذه est égal moins 1 plus 1 sur 1 moins x moins x sur x sur 1 moins x au carré. باه توا نمشو للبي. البي شنو اللي فيها؟ on déduire que l'intégrale est égale. باه ندخلو في الخدمة نتاعنا l'intégrale من 0 racine de 2 sur 2 x carré sur 1 moins x au carré dx. بطبيعة الحال هذه كلها اتجاه الانتجرال 0 راسين دو 2 سير 2 معاش نحط اكس كاري نحط موان 1 بلس 1 سير 1 موان اكس موان اكس سير 1 موان اكس او كاري هذه كل دي اكس. فوالا
est égal عندنا موان 1 هذه مفيهاش حتى إشكالية. بريميتيف نتاعها هو موان زيكس. عندنا إشكالية في هذه في العملية هذه بلوس. البلوس هذيا بلوس 1 موان هذه باش نحاول نوضحها لكم. كيفاش نوضحوها؟ موان 1 سور 1 موان زيكس، معناها ولات وكأنها او بريم سور اي، ولات عندنا او بريم سور اي. او بريم سور اي بطبيعة الحال الان دو فالور ابسولي دو اي. دونك هنا نرجعو للخدمة نتاعنا موان الان فالور ابسولي. ديما نحط فالور ابسولي باش نضمن على روحي، من بعداش الاخرى مش مشكل. فالور ابسولي موان الثانية كيف فيها شوية توضيح ليكم انتم بطبيعة الحال. هذايا الموان الثانية هذه نوضحوها. عندنا موان نحط خويا ان دومي بون نخلوها بلوس هكا، ولهنا نحط موان 2 زيكس سور 1 موان اكس كاري. نفس الحكاية ولت او بريم، هذه كيما العادة او بريم وهذه او، معناها لهنا مش نقروها بلوس ان دومي الان فالور ابسولي دو 1 موان اكس او كاري. فوالا نسكر القوس نتاعي الكل ونحط 0 راسين دو 2 سور 2. توا نعمل الكالكيل نتاعي هكاهو معنديش حتى اشكالية. اتيغال بون باش نعوض هذه الكل بالراسين دو 2 سور 2 ونخدم انا روحي. موان راسين دو 2 سور 2 موان الان بطبيعة الحال 1 موان راسين دو 2 سور 2 بلوس ان دومي الان. فوالا هنا 1 نعوضوها هذيك تولي لين وكي نعملوها او كاري تولي 2 سير 4، معناها ديريكتومون ان دومي. هذه كلها عملناها راسين دو 2 سور 2. توا نعمل مع 0. فوالا موان كي تعوض بالزيرو مش تلقي زيرو. النتيجة النهائية تقال موان راسين دو 2 سور 2 موان الان لهنا بطبيعة الحال راسين دو 2 سور 2 قل من 1. دونك نجمو نكتبوها 1 موان راسين دو 2 سور 2 من غير فالور ابسولي. بهذه بطبيعتها لهنا بلوس ان دومي الان دو ان دومي. باه نجمو نوسعو نشوفو الخدمة متاعنا. اتيغال زيد نوضحو الخدمة شوي. موان راسين دو 2 سور 2 باه بلوس هذه الاخرانية نجمو نكتبوها الان دو راسين دو ان دومي موان الان دو 1 موان راسين دو 2 سور 2 الان دو ا موان بي. نزيد نكملو شوية تو نلقو النتيجة متاعنا بلوس الان. توا هذه نعملوها ا سور بي خاطر عندنا سينيو موان ا سور بي مش تولي عندنا تولي لهنا هذه ا معناها 1 سير راسين دو 2 سور وهذه نجم نكتبوها مثال 2 موان راسين دو 2 لو تو سور 2 اتيغال. هذا راهو كله كالكيل تنجمو حتى تعملوه حدكم مش صعيب. بليس الان هذيك مجينا 1 سير راسين دو 2 فوا بطبيعة الحال 2 سور 2 موان راسين دو 2. اما ميساج تنكملو تيغال موان راسين دو 2 سور 2 بليس الان ننشروها هذيك الكل. كي ننشروها بون هنا عندنا 2 ما عنديش حتى مشكلة، والنتيجة اللوطانية عندنا تولي عندنا 2 راسين دو 2 موان 2 يدو خطيط اخر ميسالش راسين دو 2 سور 2 بليس الان نختزل ب 2 1 سير راسين دو 2 موان 1. بطبيعة الحال هنا راسين دو 2 موان 1 بين قوسين تنجم تضرب لهنا راسين دو 2 بليس 1 ولهنا راسين دو 2 بليس 1. هاني تلقى النتيجة متاعك لحاجتك بها. النتيجة النهائية تيغال موان راسين دو 2 سور 2 بليس ln دو 1 بليس راسين دو 2. هذاك الانتيغرال متاعنا. سانكيام كيسيون ماتنا. اش عندنا في السانكيام كيسيون؟ بطبيعة الحال عندنا بيتيتا نوسعو بالنا شوي. شنو اللي عندنا؟ 0 راسين دو 2 سور 2 ln
de 1 plus x, 1 moins x au carré. 1 moins x au carré dx est égal. هذاك المطلوب منا باش نستعمل هنا انتجراسيون بار بارتي. باهي الانتجراسيون بار بارتي هذه نحطوها 1 فوا 1 فوا. باهي اون بوز كيما العادة اون بوز. باهي ناخذ لهنا الساعة هذه نضمنوا على رواحنا اي دو اكس تيغال ln دو 1 موان اكس او كاري، خاطر ما تنجمش تعمل لها البريميتيف نتاعها هذه ln دو 1 موان اكس او كاري، نعملها ديريفي خاطر الديريفي نتاعها يجي اسهل. ديريفي او بريم سور اي او بريم سيتادير موان 2 اكس سور 1 موان اكس او كاري، هذيك الديريفي نتاعها. بطبيعة الحال في بريم دو اكس تيغال 1 معناها في دو اكس تيغال اكس. فوالا الانتجرال كيما اكدت عليه بقول لك ديما هذه اي فوا في، ديما اي فوا في. مالا سيدي الانتجرال 0 راسين دو 2 سور 2 ln دو 1 موان اكس كاري دي اكس est égal بالنسبة ل i فوا في x ln 1 موان اكس او كاري هذه ما بين 0 راسين دو 2 سور 2 موان في بريم فوا i. موان عندي ديجا غادي موان تولي بلوس 2 x au carré sur 1 moins x au carré dx entre 0 et racine de 2 sur 2. ديما نحاولوا نربطوا الأسئلة ببعضها، نزيدوا ستاير آخر ما يسالش. هذيك نحط راسين دو 2 sur 2 لهنا، نعوض ليكس تولي عندي ln. بطبيعة الحال راسين دو 2 sur 2 كما حسبناها بقول لك كما تجينا 2 sur 4 معناها 1 sur 2 معناها 1 demi. هذيك سافا بلوس 2 fois l'intégrale 0 racine de 2 sur 2 x carré sur 1 moins x carré dx. لهنا تربط الأسئلة مع بعضها. توا شفتوا وقت دخلت لهنا بالضبط، وقت دخلت لهنا توا مش تمشي وين ديريكتومون نمشي الكاتريام بي، خاطر ديجا حاسبينها في الكاتريام بي وقلنا اللي هي النتيجة متاعها هي موان racine de 2 sur 2 plus ln de 1 plus racine de 2. معناها الانتجرال نتاعنا مش يولي توا كي نحسبوا الانتجرال نتاعنا اللي حاجتو به هو الانتجرال 0 racine de 2 sur 2 ln de 1 moins x au carré dx. اش مش تطلع النتيجة نوسعوا بينا في عقلنا racine de 2 sur 2 بون نجمو نحطو خاطر ln de 1 sur 2 موان هنا ln de 2 ln de 2 هذه راهي فوا 2 باش ترد بالك نضربوها فوا 2 تولي موان راسين دو 2 هذيك موان راسين دو 2 وعندنا بلوس 2 ln دو 1 بلوس راسين دو 2. فوالا هذيك هي النتيجة متاعكم المطلوبة. توا نمشوا للبي بي تي بي. شنو اللي عندنا في بي تي بي؟ سوا ا لير دو لا بارتي دي بلان ليميتي بار كذا مونتريكو ا والسؤال مونتريكو ا est égal 8 ln de 1 plus racine de 2 voilà moins 4 racine de 2 سنتيمتر كاري. هذه نحب نحط عليها علامة هنا مهمة ياسر، سي تري زامبورتون. هذيك تو تشوفوا علاش. باهي سافا سيدي كيفاش نخدموا الحكاية هذه مونتريكولير. باهي جيست باش نعمل لكم رسم صغير نقرب لكم الفكرة ومن بعد تو نخدم مع بعض. باهي ناخذوا لاف موان زان خاطر الحكاية ليميتي بار اف موان زان. بون الاف موان زان عندنا لهنا فوالا عندنا هذا الخط نتاعنا وهي ديجا رسمناه بقول لك تهبط هكا الكور نتاعنا فوالا وهذا الان. باهي سيدي هاني جاك هو الدروات اللي حاجتو بيه يقريك قال موان الان دو 2 موان الان دو 2 هذا موان ln دو 2 معناها بالضبط اكس يقال 0 اكس يقال 0 هو هذا الخط هذا يسمى اكس يقال 0 وهذا وعندنا البوان هذه شنو اللي يقابلها بالضبط ها هي الخط هذا يقابل راسين دو 2 سور 2
بوان هذه هي راسين دو 2 سور 2. علاش؟ خاطر كي تحسب انت اف موان 1 دو راسين دو 2 سور 2 تلقاه بالضبط موان الان دو 2 موان الان دو 2. معناها بطريقه اخرى المساحه اللي حاجته بها هي هذه. فوالا الكورب ولي كريك هذاك المساحه اللي حاجته بها هو. مونتري كو ا ايتيغال. باهي من جوا توا نكتبوا الأ نتاعنا إيكال. تو نوضحوها بشوي بشوي. نعملوا المساحة نتاع المستطيل نتاعنا. المستطيل نتاعنا اش باش تجينا راسين دو 2 سور 2 فوا الان دو 2. هذه تنجم تقول لير نتاع الريكتونغل. لير نتاع ريكتونغل. أنا باين لكم الريكتونغل غادي. لير نتاع الريكتونغل. لير نتاع الريكتونغل موان المساحة باش نحطها تو بالنقاط. ها هي. فوالا. هذيك لازم تحط موان A1. فوالا. نحن المطلوب منا باش نحسبوا A1. A1 سي كوا؟ هذه أكبر مشكلة تردوا بالكم. A1 هي شنو هي؟ ما بين إكس إيكال 0 وراسين دو 2 سور 2. هذه المخطر شوي. 0 لاكس دي زابسيس موان الكورب موان اف موان 1 دو اكس. علاش 0 موان؟ خاطر 0 هو الفوق اف موان 1. يقراك لا دروات يقراك ايكال 0 هو سوبيريور. معناه قداش تجي هنا النتيجة؟ ايتيغال موان الانتيغرال 0 راسين دو 2 سور 2 موان خرجناها لبرا و اف موان 1 دو اكس. اف موان 1 دو اكس اللي هي الان دو 1 موان اكس كاري دي اكس. والحساب هذا يا خويا حاسبينه قبل نحن. باهي هذه ناخذوها بالسيني موان نتاعها الكل. اش تولي النتيجة؟ ايتيغال راسين دو 2 سور 2 ln دو 2 بلس راسين دو 2 موان 2 ln دو 1 بلس راسين دو 2. علاش؟ خاطر هذه تشوفوها في السانكيام ا. سانكيام ا هي من غير موان وكي تزيدهم موان تولي راسين دو 2. نرجعو تو المساحة نتاعنا ا. لير نتاعنا تيغال راسين دو 2 ln دو 2 سور 2 موان A1 موان راسين دو 2 ln دو 2 سور 2 موان راسين دو 2 بلس 2 ln دو 1 بلس راسين دو 2. هذونا مشيت نحو. باهي اتيغال لهنا ما تنساش ديما يو ا. هذيك هي المفتاح. هذيك المفتاح اللي حكيت لكم عليه من الصباح يو ا. باهي نرجع تو هنا اتيغال شبقى لنا تو موان راسين دو 2 بلس 2 ln دو 1 بلس راسين دو 2 لهنا بين قوسين اي ا. لكن لو كنا نرجعوا نحن نقروا الاكزيرسيس شنو اللي عندنا؟ نوصلوا هنا باش نوضح تو اي ا هذيك باش تتبدل. في الاكزيرسيس عندنا هذه 2 سنتيمتر 2 سنتيمتر ومن 2 سنتيمتر معناها لونيتي نتاعنا هذه تولي 4 سنتيمتر كاري. دونك كي نحب نكتب تو الأ من غير هذيك يلزمني نضرب فوا 4. الخدمة الكل نضربها فوا 4 تولي 4 فوا موان راسين دو 2 بلس 2 ln دو 1 بلس راسين دو 2 ولهنا تحط سنتيمتر كاري ما عادش اي ا. كي نحسبوا النتيجة نتاعنا الكل النتيجة نلقوها ايتيغال هذيك من تجيك 8 ln دو 1 بلس راسين دو 2 موان 4 راسين كاري دو 2 بطبيعة الحال سنتيمتر كاري. هذه مازال لنا بوتي سي. آخر سؤال سي. باهي السي شنو اللي طلب؟ ديدوير الانتجرال موان ln دو 2 0 ساهل هذا مش صعيب 1 موان اكسبونونسيال اكس دي اكس. ديدوير. لو كان نرجعوا شوي نحن جيست ديما نرجع بكم للرسم. عندنا هذه الكورب نتاعنا هذه اف موان 1 هذا الدروات نتاعنا وعندنا هذه الكورب اف هكا وهذا الدروات تاعنا كراك ايكالا 1. المساحة الموان الان دو 2 الموان الان دو 2 موان الان دو 2 بتجي مثال هنا وهذا 0 والمساحة هذه ولهنا ديجا عندنا هنا موان الان دو 2
هذه يقال موان ln دو 2 هي تولي اكس يقال موان ln دو 2 بار سيمتري بطبيعة الحال، بار سيمتري يقال اكس. باهي المساحة اللي حكى عليها هو اللي نحبوا نهوموا عليها هي هذيك المساحة، هذيك تقابل هذه بالضبط، كيف هذه وهذه هذونا نفس المساحة خاطر بارا سيمتري. معناها بلغة أخرى الانتجرال موان ln دو 2 0 راسين دو 1 موان اكسبونونسيال دي اكس، هذا هو في الحقيقة يقابل لير اللي ديجا نحنا حسبنا. هذا يقابل لير ولا نحنا حسبناها اللي هي ويت هنا. ويت عندنا ln دو 1 بليس راسين دو 2 موان 4 راسين كاري دو 2. خاطر لهنا فوالا لهنا نجمو، خاطر هنا كان ثبتوا شوية تو تلقوها من نفس المساحة هذه إذا تعودتها مرة أخرى بالأحمر اللي حسبناها بقوليكا هي بيدها تقابل المساحة هذه بالنقاط، نفس المساحة هذه بالنقاط. هذا هو الانتجرال خاطر موان ln دو 2 حتى للزيرو. وبعد عندنا الكورب نتاعنا، هذيك الكورب هذه تعبر على سي اف ونورمالمون موان زيرو فوالا. دونك بون كوراج ا توس.